السلام عليكم، أهلا طلاب تالتة إعدادي. ده شرح الجزء الثاني في الوحدة الأولى إنجليش تالتة إعدادي. في تمرين حلو في الورك بوك match the words and their meanings، يعني وصل الكلمات ومعانيها أو تعريفاتها. الكلمات عبارة عن إيه؟ هنشوف الناحية دي الأول: بازار، police station، snorkeling، tourist information center، youth hostel. الناحية دي هنلاقي an office where you can find out about a city or an area، يعني مكتب تقدر تعرف فيه عن مدينة أو منطقة. an expensive place، مكان مش غالي where young people can stay when they are traveling، ممكن الشباب يقعدوا فيه وهم مسافرين. letter C an office for people who catch thieves، مكتب للناس اللي بيمسكوا اللصوص. letter D بيقول لك swimming with equipment so that you can breathe with your head in the water، يعني سباحة بمعدات علشان تقدر تتنفس وراسك في المية. letter E آخر واحدة a market or a group of shops. اتعود لما يجيلك سؤال توصيل في أي مادة تقرأ العمود اللي هنا الأول، بعد كده تقرأ العمود التاني، وبعد كده تبدأ تحل. نبدأ نحل. البازار اللي هو إيه؟ اللي هو a market or a group of shops، يعني سوق أو مجموعة من المحلات. police station يعني إيه police station؟ ده an office مكتب for people للناس who catch thieves. snorkeling ايه هو snorkeling؟ snorkeling اللي هو الغوص، بس مش غوص قوي، يعني تنام على وشك على المية كده. الرياضة أو السباحة with equipment so that you can breathe with your head in the water. tourist information center ده an office where you can find out about a city or an area. youth hostel يعني اللي هو an inexpensive place، مكان مش غالي where young people can stay where they are traveling. بقول لك ايه، انا لغايه دلوقتي بكلمك ايه بعد كده في كلام كبير قوي. اصحى اصحى يابا. طيب نروح للتمرين تاني في الورك بوك مهم برضه. complete the table using these words. كمل الجدول ده مستخدما تلك الكلمات. الكلمات عبارة عن fishing صيد السمك، sailing الإبحار بالمركب، scuba diving الغوص تحت في المية، snorkeling swimming windsurfing. دي رياضات مائية كلها وأنشطة مائية. في سبورتس منها اللي انت تقدر تعملها on the water على المية، وسبورتس you can do in the water في المية. الرياضات اللي بتتعمل بره المية شوية زي فيشنج، وطبعا زي سيلينج، وزي ويند سيرفينج وسيلينج وفيشنج نحطهم في الليستة دي. لكن سبورتس يو كان دو ان ذا ووتر، الرياضات اللي ممكن تعملها في المية سكوبا دايفنج وسنوركينج وسويمنج، ده كله بنعمله واحنا جسمنا في المية. طيب ده نشاط بحري. هنا في برضو ماتش تاني match the words and their meanings، وصل الكلمات ومعانيها. نقرا العمود ده الأول: بازار، tourist information center، youth hostel، windsurfing، snorkeling. الناحية التانية a sport you can do on the water, an underwater activity, a building where tourists can find out about a place, an inexpensive place to stay on holiday, a place where you can go shopping. يلا، مين هو سبورتس يو كان دو اون ذا ووتر؟ الميه اللي تعملها اون ذا ووتر على الميه، الرياضه اللي تعملها على الميه طبعا ويند سيرفنج لتر دي. مين هو ان اندر ووتر اكتيفيتي؟ ان اندر ووتر اكتيفيتي نشاط تحت الميه، اكيد ده سنوركلينج. building مبنى where tourists can find out about a place، مبنى السياح يعرفوا عن مكان، طبعا ده tourist information center. an inexpensive place مكان مش غالي to stay on holiday تقعد فيه في الأجازة، اللي هو youth hostel. a place where you can go shopping مكان تقدر تتسوق فيه، طبعا ده بازار. يلا ندخل في الجرامر بتاع يونت 1. الجرامر عن should و shouldn't سهلين خالص وخدناهم في تانية إعدادي. بنستخدم should يجب أو ينبغي، و shouldn't لا يجب ولا ينبغي عشان ندي النصيحة، وبيجي بعديهم مصدر الفعل دايما. كل ضماير الفعل وكل الفعل بياخد should وبياخد shouldn't. I وهي وشي وات وي ويو زي، والمفرد والجمع بياخد should و shouldn't بيجي وراهم مصدر الفعل infinitive. للنصيحة بفعل شيء ما نستخدم should. You should go now، انت المفروض تمشي دلوقتي، لان الاتوبيس leaves in 10 minutes، الاتوبيس هيغادر في خلال 10 دقايق، يعني اسرع. Tourists should wear sun cream when it's very hot،
السياح المفروض انهم يحطوا، هنا معناها يحط كريم الشمس مش يلبس، تمام. wear sun cream ده تعبير على بعضه، معناها ان الواحد يدهن جسمه بكريم الشمس، مش معناه انه يلبس حاجة يعني. tourists should wear sun cream when it's very hot، لما تبقى الدنيا حر او لما يتعرضوا لأشعة الشمس المباشرة. للنصيحة بعدم فعل شيء ما نستخدم shouldn't. You shouldn't watch too much television. المفروض انك ما تشوفش too much television، تلفزيون كتير قوي مضر ليك. You shouldn't stay up late. لا يجب انك تفضل سهران لوقت متأخر. stay up يعني تفضل سهران. You have a test tomorrow. انت عندك تيست بكرة، عندك اختبار بكرة، يلا نام بدري عشان تبقى فايق في التست. هنستخدم should لتقديم الاقتراحات أو التوصيات، حاجة شبه النصيحة برضو، يعني you should visit ancient sites in Cairo. أنت المفروض كسائح أو كزائر إنك تزور ال ancient sites، المواقع القديمة الأثرية في القاهرة. للسؤال عن النصيحة ب هل يجب، هنستخدم الطريقة دي أو الصيغة دي. should الفاعل مصدر، yes الفاعل should، no الفاعل shouldn't. نقول تاني، should الفاعل مصدر، yes الفاعل should، no الفاعل shouldn't. should كفعل مساعد أو ناقص لما بنبدأ بيها السؤال يبقى سؤال بهل. should I write my name on my paper؟ هل يجب أن أكتب اسمي على ورقتي؟ yes you should، no you shouldn't. طيب احنا كنا بنخلي الجملة أصلا خبرية، الفاعل should المصدر، لكن لما بنعمل المقص ونخلي should في الأول يبقى سؤال بهل. للسؤال بكلمة استفهام هنحط كلمة الاستفهام أو أداة الاستفهام في الأول، بعد كده should كفعل مساعد وفاعل ومصدر. When should I start to revise for the exam؟ متى يجب أن أبدأ أنا لكي أراجع للإكزام؟ طبعا الفاعل اللي هو I والمصدر اللي هو start. فقال له you should start to revise 6 days before the exam. أنت يجب أنك تبدأ تراجع 6 أيام قبل الامتحان. When should I start to revise for the exam؟ ملاحظات يا ولاد، مش هنستخدم to بعد should وبعد shouldn't خلاص، لكن هنحط المصدر أو هنجيب المصدر مباشرة من غير to. إذا جاء فعل يكون اللي هو be بعد should هنكتبه be لأن ده المصدر بتاعه، مش هنكتب am و is و are. عايز أقول لك you should be careful when you drive a car. أنت يجب أن تكون حريصا عندما أنت تقود سيارة. هقول لك you should be مش you should are ولا you should is، you should be. be هي المصدر بتاع فعل يكون، مش am و is و are. وفي النفي تبقى you shouldn't be noisy in class. لا يجب انك تكون مثير للضوضاء او صاخب في الفصل. يبقى تقول لي بسرعه وبصراحه مين مشترك معاك في المؤامره ضد فخامه الزعيم؟ انت مين مشترك معاك في المؤامره ضد فخامه الزعيم؟ مين مشخص فشخت فشخت البتاع ده انت مين؟ يلا نختار اجابات صحيحه. choose. it's cold today. الدنيا برد النهارده. when you go outside لما تخرج بره you should ولا shouldn't ولا might ولا mustn't wear a coat. طبعا تلبس جاكيت او بالطو. مادام الدنيا برد بره يبقى you should wear a coat. اعتمد برضو على المعنى مش على القاعده بس. you should ولا shouldn't ولا must ولا have to take photos of people unless لو لم أو إذا لم you ask them first. طبعا المفروض إنك تاخد صور للناس لو أنت مسألتهمش الأول، لا مش المفروض. you shouldn't take photos of people unless you ask them first. you shouldn't walking ولا walk ولا walked too much in the sun. you shouldn't walk المصدر طبعا. you shouldn't walk too much in the sun. لا يجب انك تمشي كتير قوي في الشمس تجيلك ضربة شمس. 4. you should definitely tried when surfing. you should definitely try when surfing. هنختار الانفينيتيف المصدر. number 5. سلمى. انا بتكلم سلمى هنا مش الفاعل، لكن لانها لو كانت الفاعل ما كنتش حطيت بعديها الكوما دي، لكن ما دام في كوما يبقى انا هنا غالبا بجيب في سيرتها او بنادي عليها. سلمى you shouldn't didn't wouldn't forget your books when you go to school. you should forget لا طبعا you shouldn't forget your books when you go to school. سميرة هي الفاعل بقى في الجملة دي، مش بنادي عليها. يا سميرة، لا مش يا سميرة على طول. سميرة shouldn't ولا mustn't ولا should ولا couldn't never waste her time to get high marks. لاحظوا حاجة مهمة يا ولاد، مادام في كلمة never هنا يبقى الجملة منفية. الجملة منفية بنيفر مش محتاجة لنوت مش محتاجين نوت، في نفي بنيفر. يبقى سميرة should never تساوي shouldn't إلى حد كبير. should never. سميرة should never لا يجب أبدا إنها تضيع وقتها
عشان تجيب هاي ماركس، يعني المفروض انها ما تضيعش وقتها لكي تحصل على درجات عالية. قول لي ياض قول لي ياض. Complete the advice with should or shouldn't. When you go diving، لما تروح diving، لما تغوص، اللي هي شبه جو سكوبا دايفنج يعني. When you go diving you should tell people where you are going. المفروض تقول للناس انت رايح فين. طيب السؤال التاني، you space swim too far from the boat. should ولا shouldn't؟ طبعا shouldn't. المفروض انك ما تعومش بعيد جدا عن البوت، عن المركب. 3 you not stay under the water for too long. you should ولا shouldn't stay under the water for too long؟ you shouldn't stay under the water for too long. المفروض انك ما تقعدش تحت الميه لوقت طويل قوي. you space look out for dangerous sharks. look out for يعني تحترس من وتخلي بالك من. طبعا you should look out for dangerous sharks. المفروض تاخد بالك من الاسماك القرش الخطيره وانت بتعوم او بتغوص في الميه. Number 5 you go diving if the weather is bad. طبعا هتبقى لو الطقس bad you shouldn't go diving لو if the weather is bad. you should ولا shouldn't استخدم use should or shouldn't to give advice. complete the sentences with should or shouldn't. you should buy a guidebook. طبعا دي كلها تمارين كتاب المدرسة، تمارين الورك بوك اللي هتلاقيها في أي ملخص هتحله، بتتكرر معاك كتير. you should buy a guidebook before you go to a city for the first time. طبعا هنقول you should تشتري guidebook before you go to a city for the first time. you take photos of people unless you ask them first. اصحى معايا. you shouldn't take photos، دي قلناها من شوية. look after your possessions. look after your possessions احترس لممتلكاتك، يعني خلي بالك من ممتلكاتك. you not leave them on a bus or train. you shouldn't leave them، المفروض انك ما تسيبهمش على اتوبيس او قطر. Number 4 you always carry your passport with you when you are traveling because people sometimes want to check it. you should always، انت يجب دايما، هنا في always قبل المصدر. you should always carry your passport with you. المفروض دايما باسبورك او جواز سفرك يبقى معاك لما تكون مسافر. كلام مهم جدا عايزين نقراه دلوقتي لتقديم النصيحة. هناك طرق اخرى لتقديم النصيحة نشوفها في الفيديو اللي جاي، فيديو مهم جدا. الى اللقاء واشوفكم على خير. انت تعليمك ايه يا تلك؟ انا الاول يا فندم كنت في معهد التلحين تحت الميه. نعم المعهد العالي للتلحين تحت الميه، يغطسونا في ميه ونقعد نعزف على آلات موسيقيه ونغني، بس هم رفضوني. رفضوك ليه؟ ما كانش عندي مايوه.